بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معكم طارق زيدان ودرس جديد في كورس اي سي دي ال الإصدار السادس. ورجعت لكم تاني عشان نكمل في كورس اي سي دي ال الإصدار السادس، والنهارده ان شاء الله هنكمل في مديول الوورد ومعانا الدرس رقم 4. كنا في الدرس اللي فات اتكلمنا على تنسيق الباراجرافات او الفقرات في برنامج الوورد. النهارده ان شاء الله هنكمل برضو عملية التنسيق وهنشوف حاجات جديدة ان شاء الله مع بعض النهارده. تعالوا كده مبدئيا عايزين مثلا ناخد نص من دوكيمنت مفتوحة نحطه في الدوكيمنت الفاضية دي، او ناخد نص من على الانترنت. يعني مثلا لو انا بعمل دلوقتي بحث وعندي كلام مكتوب على الانترنت عايز اجيبه بقى احطه في البحث بتاعي، يعني له هنا اعمل ايه؟ تعالوا مثلا نشوف على سبيل المثال انا فاتح كده صفحه اهو، هنتكلم او هندور على تاريخ الكمبيوتر. تعالوا نخش على ويكيبيديا ولنفترض ان الكلام ده عجبني كده، السطرين دول عايز انسخهم واحطهم في الدوكيمنت بتاعتي. طبعا باجي كده احددهم وانزل لحد تمام، اخدهم كده كوبي واروح رايح هنا على الدوكيمنت بتاعتي واجي هنا كليك يمين في اي مكان فاضي واقول له بيست. بس هلاقي هنا بيست عندي 3 اختيارات. شوف كده، اول اختيار هيجيب لي النص زي ما هو، حتى تحت كاتب لك كيب سورس فورماتنج، بالتنسيق بتاعه اللي موجود على الموقع او المكان اللي انا اخدته منه بنفس التنسيق. الخطوط اللي ملونه، نوع الخط هو، حجم الخط زي ما هو. اما الاختيار ده التالت ده اللي على اليمين ده هيجيب لي بس النص كده، وانا بقى هبدا انسق فيه بقى، اغير خطوطه، اغير لونه، اغير حجمه، والكلام ده كله هيجيبه لي من غير اي تنسيق يعني. وده بقى فيه ميكس كده بين الاثنين ده وده. طب احنا هناخده زي ما كان او زي ما هو على زي ما كان موجود على الموقع. بعد ما اخدته كده اهو بنفس التنسيق بتاعه اللي موجود على الموقع، ممكن بقى اجي احدده كده زي ما قلت لك. لو انت بتكتب عربي مهم جدا ان انت تخلي الكلام بتاعك يكون اتجاهه من اليمين للشمال. نختار الاختيار ده كده. شوف كده الكلام اتظبط ازاي. الاول ما كانش كلام مظبوط، بص كده الكلام هتلاقيه الذي ظهر في القرن العشرين بدأ تاريخ، في كلام متلخبط. فلما تظبطه كده بتقول للجهاز بتاعك او للبرنامج الوورد ان انا بكتب كلام اتجاهه من اليمين للشمال، اللي هو اللغه العربيه يعني. فتبص الكلام دلوقتي اتظبط اهو، بدأ تاريخ علوم الحاسوب وكمل لحد الاخر. تمام، احنا كده عرفنا ازاي ننسخ نص ونلزقه هنا في الدوكيمنت بتاعتنا. ممكن نعمل برضو الكلام ده كله برضو من اوبشن تاني. بعد طبعا ما نسخت النص هنا وتاكدت عليه كليك يمين كوبي، ممكن اعمله بطريقه تانية خالص اهي. حاجه هنا في المكان الفاضي اللي انا عايز انسخ فيه النص بتاعي او الزقه فيه، وحاجه هنا على الاختيار ده من قائمه هوم في بيست اهي. لو دوست بيست كده على طول تمام جاب لي النص اهو مره واحده. اوكي، في تحت بيست في اختيارات اللي احنا قلنا عليهم، الثلاثه اللي احنا قلنا عليهم من شويه. اوكي كده انا عرفت انسخ النص بتاعي. طيب ولنفترض مثلا في كلمه هنا في النص ده عايز امسحها، اللي هي كلمه على مستوى العالم دي، عشان بيجي سؤال في الامتحان يقول لك مثلا امسح الكلمه الفلانيه في السطر الفلاني. عايز امسح دي بحددها كده وباجي في الكيبورد على زرار ديليت وبدوس على زرار ديليت كده انا مسحتها. تمام، طب عايز ارجعها تاني، يعني انا مسحتها بالغلط وعايز ارجعها تاني. زي ما احنا عارفين الزرار ده او الاختيار ده اللي هنا ده بيرجع لك اللي انت عملته من شويه اهو، رجعتها. طيب تعالوا ننسق بقى الخط ده كده بطريقتنا احنا. مثلا هنديله لون، خليه كله باللون الاحمر، ونديله خط تقيل. اوكي، ونديله نوع خط مثلا، خلينا في ده، وهنشيل الخطوط اللي تحته. بلاش اللون الاحمر ده عشان مستفز، خلينا في الاسود. نكبر شويه الخط نخليه 16 عشان يبقى واضح كويس. تمام، انا كده كتبت كلام اهو. وبعد ما نسقت الكلام بالشكل ده كده ما عجبنيش التنسيق، عايز الغيه كله وابدا انسقه من اول وجديد تاني. ممكن اعمل ايه؟ ممكن اجي على الاختيار ده اللي قلنا عليه قبل كده اللي هو بلغي التنسيق او اعمل كلير للفورماتنج، بدوس عليه كده لغى كل التنسيق اللي كان معمول قبل كده. واجي بقى انسق تاني زي ما قلت لك، نسق بقى بطريقتك اللي انت عارفها، اختار اللون اللي انت عايزه وحجم الخط زي ما انت عايز تاني ونوع الخط. وطبعا باجي هنا كمان على الاختيار ده عشان اخليه من اليمين للشمال كده. طيب تمام، انا كده نسقت الخط. تعالوا بقى دلوقتي عندي في الدوكيمنت المكتوبه دي او في الباراجراف ده عندي كلمه علوم الحاسب دي كده، عايز اديها بعض التاثيرات. يعني مثلا اخليها خط تخين، واخليها هي كده كده تحتها خط مكتوبه مش مشكله، اخليها مائله. وطبعا حجم الخط اخليه 20، او ممكن اختار لها نوع خط كمان اخليه الاندلسي ده، ولون الخط اخليه احمر. انا تمام اخترت الكلمه اهو، عملت لها تنسيق تمام زي الفل. عايز بقى التنسيق ده اطبقه على كلمه مثلا مستوى العالم، بس هروح بقى هنا تاني على مستوى العالم واحددها واقعد اعمل كل ده تاني؟ لا.
طب انا اعمل ايه؟ ممكن اخد التنسيق ده هو كده من الكلمه دي، واروح اي مكان تاني او اي كلمه تانيه اخليها تاخد نفس التنسيق بخطوه واحده. ازاي؟ حاجه احدد الكلمه اللي انا عايز انسخ التنسيق بتاعها، اللي هي كلمه علوم الحاسب، انا عايز اعمل زيها. وهاجي هنا على الاختيار اللي اسمه فورمات بنتر من قائمه هوم، فورمات بنتر، ادوس عليه كده، هلاقي ان الماوس بتاعي هيتغير شكله. بص كده اهو، الماوس بتاعي اتغير شكله، بقى علامه المؤشر وجنبه فرشه. تمام. هاجي بقى على الكلام اللي انا عايز اغير الفورمات بتاعه واحدده كده لحد ما اقول خلاص كفايه واقف. هتلاقي كده نفس الكلمه اهو، نفس نوع الخط، نفس التاثيرات الثانيه اللي كانت موجوده على كلمه علوم الحاسب. تمام. عندي كمان في قائمه الهوم هنا في اختيار جميل جدا اسمه فايند، وفي اختيار تاني اسمه ريبليس. بيجي عليهم سؤال في الامتحان يقول لك مثلا استخدم الاختيار فايند عشان تدور على حاجه معينه في الدوكيمنت بتاعتك. ولنفترض ان انا عندي دوكيمنت متكونه من 100 صفحه، 200 صفحه، 300 صفحه، وعايز ادور على كلمه معينه في الدوكيمنت دي كلها. هقعد انزل ال 100 صفحه وامشي كده وادور على كلمه واحده واحده. طب ما انا عندي هنا اختيار اسمه فايند، بدوس عليه كده وبكتب الكلمه اللي انا عايز ابحث عنها. تعالوا نبحث مثلا عن كلمه شكل. بص كده هتلاقيه لوحده راح في الدوكيمنت اي كلمه بنفس الاسم اللي انا ببحث عليه ده كده هيعملها لي بلون اصفر كده او خلفيه صفراء كاني بعمل لها ماركر كده. وهتلاقيه هنا جايب لي في الشاشه دي كده تحت هنا بيقول لي في عندك كلمه اسمها شكل، ده سياق الكلام بتاعها اللي هي موجوده في وسط. تمام. ديت كده خاصيه اللي هي الفايند او البحث. في عندي خاصيه اسمها الريبليس دي. ممكن كده مثلا لما بدوس على ريبليس باجي هنا في حاجه اسمها الكلمه اللي انا عايز ابحث عنها، دي الكلمه الاولى. وفي تحت هنا الكلمه اللي انا عايز استبدلها بيها. يعني مثلا لو عندي في البحث بتاعي كاتب كلمه الكمبيوتر في البحث كله وعايز استبدلها بكلمه الحاسوب، او تعالى نفترض العكس. تعالى نفترض ان انا عندي كلمه الحاسوب دي اللي عايز اطلعها عندي من البحث بتاعي، عايز اخليها يتكتب مكانها كلمه الكمبيوتر. تمام. زي ما انت شايف كده قدامك في الدوكيمنت دي كده في عندي كلمه الحاسوب ادي واحد اهي، ادي اتنين اهي، في حاجه تاني بالتالي هم اتنين بس. طيب لو جيت هنا قلت ريبليس، بص كده ريبليس، بص كده شايف غيرها على طول. اول ما دوست ريبليس كلمه الكمبيوتر اللي هنا ديت كانت الحاسوب اللي كانت هنا اتغيرت بقت كمبيوتر، ونزل وقف على الكلمه اللي بعدها بيقول لي دي كلمه الحاسوب اللي بعدها اهي. لو قلت له ريبليس كمان غيرها وقال لي كده انا خلاص وصلت لاخر الدوكيمنت ومفيش عندي كلمه ثانيه اسمها الحاسوب في الدوكيمنت بتاعتك دي تاني. طب تعالوا نرجع كده خطوه لورا وخطوه كمان. وتعالوا طبعا اهم حاجه في البحث والريبليس انك تكون واقف في اول الدوكيمنت عشان لما يبحث بيبدا من فوق لتحت، فتكون واقف في الاول كده زي ما انا واقف كده دلوقتي. تعالوا دلوقتي مثلا ندوس على ريبليس تاني وهنكتب برده الحاسوب عايزين نستبدلها بكلمه الكمبيوتر، بس بدل ما امشي خطوه خطوه هقول له لا ريبليس اول يا عم، اي كلمه في الدوكيمنت كلها اسمها الحاسوب استبدلها بكلمه الكمبيوتر. تعالوا نشوف كده هيحصل ايه. مره واحده على طول الاثنين استبدلوا اهم، هنا وهنا اتغيروا الاثنين، وقال لي هنا في الاخر ان انا لقيت اثنين كلمه الحاسوب في الدوكيمنت بتاعتك وغيرتهم لك بنجاح. اوكي وكلوز. كده عرفنا ازاي نستخدم خاصيه الفايند والريبليس. تعالوا بقى نكمل في الشاشه الرئيسيه اللي هي شاشه الهوم دي كده في السكشن بتاع باراجراف. هلاقي فيه هنا عندي اختيارات ما اتكلمتش عليها الدرس اللي فات او ما كانش في وقت عشان نتكلم عليها، اللي هي البوليتس والنمبرنج. نمبرنج وبوليتس ديت ان انا مثلا لو بكتب نص او بنسق في الوورد بتاعتي او الدوكيمنت بتاعتي وفي عندي نقط بتكلم عليها نقطه واثنين وثلاثه واربعه وخمسه وعايز اديهم ترقيمات او اشكال كده جنبها زي سهم او نقط او حاجه زي كده، فبستخدم الاختيارات دي اللي هي النمبرنج والبوليتس. تعالوا مثلا نكتب كده مثال محتويات الكورس. احنا عندنا محتويات الكورس ايه؟ قلنا عندنا الكمبيوتر ده المديول الاولاني، وفي الانترنت، معالجه النصوص، وجداول البيانات، وفي طبعا بعد كده 3 موديول ثانيين. تعالوا مثلا دي نقط موجوده جوه محتويات الكورس، عايز النقط دي كده اخليهم يتكتب جنبهم 1 2 3 4 وهكذا. اعمل ايه؟ بحددهم كلهم كده وباجي هنا على الاختيار ده اللي هو اللي مكتوب فيه 1 2 3 وهلاقي كده تحت ظاهر لي كلمه نمبرنج، بدوس عليه كده مره واحده اهو عمل لي تنسيق 1 2 3 4. ولو جيت هنا بعد كلمه جداول البيانات وقفت في الاخر كده وعايز اكتب واحده كمان 5 اللي هي اسمها العروض التقدميه الباوربوينت عموما، عايز اكتبها هنا خلينا نكتبها العروض. بص كده انا اصلا مجرد ما دوست انتر هنا بعد كلمه جدول البيانات نزل لي وكتب لي رقم 5 اوتوماتيك من نفسه. طب لو دوست انتر كمان هيكتب لي رقم 6، لو دوست انتر كمان شال رقم 6.
وبدأ بقى يعتبر ان انا خلاص لا مش مفيش حاجه اكتبها وهبدأ بقى سطر جديد. تعالوا نرجع تاني اهو. بص كده انا واقف على رقم 5، عايز اكتب نقطه جديده، هدوس انتر، هيبدا لي في نقطه جديده وكاتب لي رقم 6 وجاهز للكتابه. لو ما كتبتش حاجه ودوست انتر هيعتبرني خلصت كتابه النقط ديت كده، وعايز اكتب بقى كلام جديد، حاجه جديده بقى، فقره جديده خالص. اوكي زي دلوقتي كده هدوس انتر، انا كده هبدا فقره جديده خالص بعيدا عن النقط اللي فوق. طيب انا مش عاجبني النقط دي كده او الترقيم بالشكل ده، احددهم كلهم كده وعايز اغير اشكالهم، بدل ما هي واحد نقطه مش عارف 2 نقطه، اغير شكلهم، مش عايز الشكل ده عايز اغيره. هاجي هنا على السهم الصغير ده كده هلاقي عندي اشكال كتيره جدا، اختار الشكل اللي يعجبك. ممكن اختار ده، ممكن اختار بالشكل ده، ممكن كده زي ما انت عايز اهو. تمام. دي طريقه النمبرنج. النمبرنج يعني انا هحط نقط وهديهم ترقيمات سواء كان اي بي سي او 1 2 3 او ارقام لاتينيه او حاجه زي كده. في عندي بقى طريقه ثانيه اللي هي البوليتس، بحط ايه اشكال زي النقطه دي كده، زي السهم ده، زي علامه الصح وهكذا. ممكن مثلا اختار بالشكل ده كده. ممكن هنا في كلمه الكمبيوتر دي مثلا، في النقطه بتاعت الكمبيوتر افتح تحتها كده واحده جديده واكتب ان انا هنا مثلا عندي كان عندنا الهاردوير ده محتويات جوه الكمبيوتر نفسه، وعندنا السوفت وير والشبكات. دي حاجات او نقط جوه الكمبيوتر، جوه موديول الكمبيوتر. هلاحظ هنا ان انا بعد ما كتبتهم كده اللي هي الهاردوير والسوفت وير والشبكات نزلوا لي كانهم حاجات مدرجه في نقط اساسيه في محتويات الكورس. انا مش عايزهم نقط اساسيه في محتويات الكورس او موديولز في الكورس نفسه، انا عايزهم نقط جوه موديول الكمبيوتر، فما يبقوش ظاهرين معاهم بالشكل ده كده. وعشان اعمل الطريقه دي لازم اولا احدد كده النقط اللي انا عايزها دي كده اهم، اللي هم الهاردوير والسوفت وير والشبكات، الثلاثه دول كده اللي عايزهم ينبثقوا من الكمبيوتر. وهاجي هنا على السهم ده كده وهاجي هنا تشينج ليست ليفل واختار ليفل من دول مثلا على سبيل المثال كده. كده انا بقول له ايه؟ ان هم اهو انا عندي موديول الكمبيوتر جواه نقط اي بي سي الحاجات دي. نفس الكلام كده لو جيت عملته هنا في الانترنت كده وجيت كتبت مثلا تحت النقط اي كلام، نقط دلوقتي كده اي كلام خلاص، وعايز اخلي النقط دي كده مثلا هي تبقى نقط فرعيه من موديول الانترنت، هحددهم كده وهاجي نفس الكلام هنا اهو زي ما قلت الاختيار ده كده واختار تشينج ليست ليفل، ممكن اخليهم بالشكل ده كده وهكذا. بس ده طبعا ده ليفل بعيد شويه، لكن انا جيت لو اخترت اختيار اللي هو الليفل 2 ده معناه ان هو نقط منبثقه من اللي قبلها. لما اختار الاختيار اللي بعده كل ما بزود الليفل بتاعي بيبعد اكتر بيبعد اكتر وهكذا. تمام. ده كده عمليه تنسيق النقط والترقيم بتاعها. تمام. هنكتفي لحد كده النهارده وان شاء الله نكمل في الدرس اللي جاي باذن الله. هنتكلم على ازاي ادرج صور وادرج اشكال توضيحيه وجداول في الدوكيمنت بتاعتي. وبكده يكون درس النهارده انتهى. ما تنساش تعمل اشتراك في القناه وتفعل الجرس، وكمان تعمل لايك وشير للفيديو وتشترك على جروب الكورس على الفيسبوك، هسيبه لك تحت الفيديو ده. والسلام عليكم ورحمه الله وبركاته.